واش مولاي معكم زياد في فيديو جديد. المهم مولاي بغيت نقول لكم سمحوا لي قبل ما نبداو الفيديو، سمحوا لي ما لحت لكم حتى شي فيديو هاد الايامات، كنت مريض شوية والتليفون كان خاسر ليا الدراري. المهم اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو اللي غادي نتكلموا على الترويض ديال الفريخات الدراري في هذا الفصل ديال الشتاء. هاد المشكل هذا كيعانيو منه كاع الدراري. كيف ما كتشوفوا انا خديت واحد 3 ديال الفريخات في يوم الاحد من السوق، وخا جبتهم الدراري وكنت داير لهم موفر لهم الدفء، وانا نوريكم كيفاش كاع داكشي اللي كنت موفر لهم. واخا هكاك مات ليا واحد. وبالنسبة للدراري هاد الوقيته هادي فاش كيموتوا الفريخات ما بقاتش على حساب البرد اولا الدفء، واخا تكون موفر لهم الدفء راه تقدر انك تخدى فريخات مرض. كيف ما كنعرفوا هاد الجو هذا راه بارد، كيكونوا فريخات مرض، كيكون بزاف د الحوايج يقدروا يعاديو لك جميع الطيور اللي عندك. المهم دابا غنوريكم الدراري فين كنت داير الفريخات وغنرجع لكم. المهم الدراري هنا راه داير لهم واحد القرعة ديال l'inox سخونة، شاده السخونيه، درت لهم النس هذا غطيتها به باش ما تحرقوش وحطيتهم هنايا. بالنسبة للنجاره بدلتها لهم البارح بالليل، الا بانت لي عاوتاني في الزكات غنعاود نبدلها لهم. المهم ما ديوش على صوتي راني مريض شوية الدراري. المهم بالنسبة للفريخات ها هما، هذا راه هو مخشي كيدفى، هذا هو الكبير فيهم اللي غادي نربي ان شاء الله، وهذا الصغيور هذا راه بيض، طلع بيض تبارك الله تقول البينو، وقدر يكون porteur الدراري. المهم هاد جوج مباقين، هذا مازال. نتوما الدراري ما عرفتش كيبقاو يوسخوا بزاف، حتى الماكلة كنعطيها لهم كيردوها، ما عرفت زعما شنو يكون المشكل. اللي عنده شي حل يفيدنا. المهم المواليع هانتوما كما كتشوفوا هما الفريخات، ونخليوهم هنايا كيدفاو ونغطيهم. بالنسبة لدابا كنغطي. المهم كيف ما قلت لكم هانتوما شفتوا الفريخات فين كانوا، كنت داير لهم الدفء ديالهم وكل شيء. واخا هكاك ماتنا الفريخ. المهم بالنسبة للمواليع واحد الحاجة اللي بغيت نقولها، الدراري كيوكلوا petit tacos بحال اللي كيجربتها. المهم انا الدراري جربت petit tacos في ال calopsitte وفي الفيشر. بالنسبة للدراري اللي كيدريسيو جوج انواع ديال الطيور، petit tacos مع ال calopsitte مخيرة، تخدم بها مع الطويره ديال ال calopsitte مزيانه، توكلهم normal ما يوقع لهم والو. بالنسبة ل petit tacos مع الفيشر ما صالحاش، من الاحسن فاش تكونوا كتوكلوا ولدات ديال الفيشر ديروا لهم la 21، وهذا هو اللي باغي ربنا ان شاء الله. هانتوما المولي. وبالنسبة لهنايا هذا راه نونوس كيتحل من الداخل، هنا داير فيه هاد القرعة هذه خضراء ديال l'inox، كتشد السخونيه، كندير فيها الماء السخون باش تبقى الطاسه عندهم دافيه الدراري. المهم موالي هنا نكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو. كتبوا لي في ال commentaire شنو تبغيوني ندير لكم في الفيديوهات الجاية، و peace لكم تلقاو في الفيديو الجاي. تهلاو.